النور، صباح السعيد، صباح السعادة، صباح الحياة الجميلة. كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا صبحتوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. كي دايرين مع هاد الصيف؟ كي دايرين مع الصهد؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كل نهار كنشارك معكم شي حاجة جديدة. اليوم يا الحبايب ديالي غنشرب شي فيتامين على الصباح باش نحس براسي مزيان. Alors شي وحيده من هادو. ربما غتقولوا لي شنو سميتها. ها هي سميتها جوفافيت. هادي كنشربها انا كل الصباح. كتحسوا براسكم مزيان. ديرها في كويس د الماء. انا من النوع اللي كنشرب les vitamines، كنشرب الحديد و vitamine D والمغنيسيوم. نكذبش عليكم، هادشي ضروري chaque jour ما كنحيدوش. الكينه اللي كنشرب ديال فقر الدم هي هادي Tardyferon B9، وحيده ورا الغدا ولا ورا الفطور بحال بحال. Cabinet دكتورة ايمينك. الو، صباح النور، الله يطول لي في عمرك. الحمد لله. مرحبا الحبيبة ديالي، كتخدم بلا rendez-vous. شحال ما لقيتي قدامك دوزي وراهم. ما سمعتش معايا كتدخل الصباح. الوحدة كنخرجوا. انت معايا اخيتي كتسالي. او لا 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 لا، ما كتبقاش هي حتى لذاك الوقت. لا خيتي صافي، سيري الله يسر لك، الله يسر لك حبيبتي. صافي مرحبا مرحبا، سيري حبيبتي، bye bye، بسلامه بسلامه، الله يبارك فيك. كوينه. تهلاو في صحيحتكم كما كنقول لكم. الانسان اللهم يشرب مكملات غذائية وتكون صحيحته لاباس بخير. فعلا كنوصي على الماكلة، كلوا ماكله صحية، كلوا مزيان، ولكن لابد ما نزيدو. نشرب هذه وعاد نهضر. ما يعمر عليا. والله العلي العظيم ننصحكم بهذا، le goût ديالو زوين، وحيده في الصباح رائع. هذه اللي غنهضر لكم عليها كتقول الطبيبة حنا العيالات ضروري ثم اكيد تشربي كوينه من ديال فقر الدم 2 مرات في الاسبوع. هذه اللي ما عندك لا l'anémie لا والو، دائما، لان المراة كتجيها les règles، كتكون عندها نقص ديال الدم، خصها تشرب كينه ديال فقر الدم دائما. كتقول الطبيبة كي عندك فقر الدم كي ما عندكش خصك تاخدي حبه 2 مرات في الاسبوع، مثلا تاخدي الاثنين والخميس. انا بكل صراحة دايرها في المجير عندي، كناخدها بعض المرات ناخدها يوميا، بعد المرة ناخدها نهار اه نهار لا، بعد المرة 2 مرات في الاسبوع. والله العلي العظيم ما كاين لا سخفه لا والو، ولكن vrai خاص هادو ما يخطاناش. Plus دابا انا بالنسبة ليا كنقلب على واحد vitamine D ضروري كنمصو، عرفتو le goût ديالو زوين. شاركتو معكم مرارا وتكرارا، ولكن vrai زوين. كالسيفيكس. كوينه كتمص مرة واحدة، واو le goût ديالها زوين والله العلي العظيم. الله يخلي لي الطبيبة ديالي الالمانية الغزالة ديالي اللي الدواء ديالها رائع وزوين ونصائحها فنين فنين فنين، عليها كنبغي نشاركها مع الناس باش يستافدوا منها. نشارك معكم دابا كاينه طبيعية وهي ديال النعاس. مثلا كاينين الناس اللي ما كيجيهمش النعاس بالليل، كتاخدي حبه من الليل، ولكن راه طبيعيه. ها نتوما سكرينيوها. نشارك معكم عاوتاني.